سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. جبت لكم دابا، جبنا لكم جليلبات ديال الكريب. شوفوا الخدمة كيف دايرة. درنا هاد الشكل في الكم وهي مطروزه من التحت. انا كنحاول نقرب لكم الرشمه. هذا الموديل اللون بعدا الكحل. شوفوا الرشيمه اللي جبت لكم في هذا مطروزه، حتى هي مخدومة بالرانده، كلها مطرقه بالرانده. شوفوا الضرس كيف داير، والضرس في الجناب ديال الرشمه باش يبان لكم الضرس ديال الرانده. الرانده كلها حتى لتحت في الكميمات. شوفوا الضرس، نحاول ما امكن نزومي لكم الخدمة باش تبان لكم الخدمة مزيان. باش نعطيكم القياسات ديال هاد الجلابه. القياسات ديال هاد الجلابه 40 في الكتاف، 28، 40 في الكتاف، 28 في الصدر، الطول ديالكم 58، والطول الكلي متر و36. فتيحات في الجناب، فتيحات البنات، والفتيحات البنات في الجناب. ها هو ورا التوصيل لجميع المدن، ترسلوا داخل المغرب وخارج المغرب بطبيعة الحال. وانتي والطريقة كيفاش، واش بغيتي فليكس ولا الامانة. البنات جبنا لكم زرق ملكي، جلابه بالرانده بالطرز الكمبيوتر. شوفوا الخدمة كيفاش دايرة، الخدمة نقية ماشي سواقيه، الخدمة ديال البنات التعاونية ديالنا. شوفوا الخدمة كيفاش دايرة. كنحاول ما امكن نقرب لكم الرسمة باش تبان. شوفوا كيفاش دايرة، نتمنى تعجبكم جلابه. البنات هذه القياس ديالها، الكتاف 45 والصدر 33 والكمام 56 والطول الكلي ديال الجلابه متر و43، وفيها الفتيحات في الجناب، فيها الفتيحات في الجناب. البنات هاللون الكرونه في هاد الرشمه هادي. شوفوا الرشمه كيفاش دايرة، شوفوا الالوان كيفاش داخلين غزالين ما شاء الله. الرانده خدمة متقونه ماشي سواقيه. اليدين كنحاول نبعد باش تبان لكم. هذه البنات القياس اللي بقى فيها 45 في الكتاف، الصدر 33، الطول ديال الكم 57، والطول الكلي متر و50. يعني هذه بالنسبة لوحده طويلة متر و50، وفيها الفتيحات في الجناب، وكلها مخدومة رانده، كلها رانده مجموعة بالرانده، دريس في الكم ودريس في الكول.